السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. قال لك أنا لم أعتنق الإسلام عشان عندي أسئلة حول مصحف عثمان وحول قوله تعالى ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون، وقوله تعالى وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين، وبعض الآيات المتعلقة بخلق الجنين وغير ذلك. في هذه الحلقة سنتناول الرد إن شاء الله على الشبهات التي يقوم بطرحها حول هذه الآيات، وهنشوف هل لي حجة يفضل كافر ولا لا يملك حجة واحدة. البرهان والعقل فيصل بيننا في هذا الحوار. نسأل الله أن يوفقنا وإياه للحق. نسمعه ونرجع لكم. ودي نبذة قصيرة جدا عن ليه أنا ما اعتنقتش الإسلام، أو ليه لم أنظر إلى القرآن بعين الاعتبار بعد ما خرجت من المسيحية إلى اللادينية غير مكترثا بالإسلام دينا. هم الإسلاميين لما يسمعوا الشبهات اللي هتقولها بعد شوية أنا آسف هيضحكوا، لكن بالمناسبة ما فيش حاجة اسمها إسلاميين. هذه كلمة خبيثة وضعها الإعلام العلماني في بعض بلاد المسلمين، عشان لما هذا الإعلام يقوم بمهاجمة الإسلام هيقول لك أنا بهاجم الإسلاميين وليس الإسلام. لما يهاجم الدعوة والشعائر الإسلامية يقول لك أنا مشكلتي مع الإسلاميين وليس الإسلام. فهذه الكلمة خبيثة باطلة ماكرة. كل مسلم هو رجل دين ورجل دعوة إلى الله. كل مسلم وكل مسلمة مسؤولين عن دين الله عز وجل. مفيش عندنا في الإسلام طبقة مفرزة أو طبقة ممسوحة أو طبقة كهنوتية مستقلة كما عند شرائع غيرنا. في الإسلام كل رجل، كل امرأة، كل مسلم بالغ عاقل هو مسؤول عن دين الله، مسؤول عن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر قدر استطاعته. وأنا أنصحكم بكتاب العالمانية طاعون العصر للدكتور سامي عامري، لأنه يكشف الأساليب الخبيثة لدى دعاة العلمانية، أساليبهم في الهجوم على الإسلام بتغيير المصطلحات، وكيف تم تغييب وعي كثير من شبابنا على أيدي هؤلاء. المهم أنت ليه بقى غير مكترثا بالإسلاميين؟ عشان فلوس الباتريون. دعاة الإلحاد يقومون بسرقة نفس الشبهات مع بعض البهلوانية في طرحها، وبعد كده بيطلبوا شحاتة من الباتريون. هذا هو مشروع الإلحاد الجديد، مشروع شريف أيهما وهشام أبيونية وحامد الفص الدماغي. والعامل المشترك بين كل دول بين دعاة الإلحاد الجديد 3 سمات رئيسية نركز فيهم. السمة الأولى عند هؤلاء إنهم ما بيجوش عند العقيدة الإسلامية، عند التوحيد، لأنه الفطرة، خطاب كل الأنبياء، دعوة كل أنبياء العهد القديم، فطرة البشر جميعا. اسمع يا إسرائيل الرب إلهنا رب واحد، سفر التثنية 6:4. فأجابه يسوع إن أول كل الوصايا هي اسمع يا إسرائيل الرب إلهنا رب واحد، ليس وصية أخرى أعظم من هذه الوصية. إنجيل مرقس 12:29. ولذلك لما بندعو كتابي إلى الإسلام نقول له عد إلى عقيدة أنبياء العهد القديم، عقيدة أنبيائك، عقيدة التوحيد النقية. موسى وعيسى ومحمد عليهم الصلاة والسلام كلهم أتوا بهذه العقيدة. لا يوجد على هذه العقيدة اليوم على وجه الأرض سوى المسلمين. بقية الديانات جعلت مع الله آلهة أخرى أو جعلت الإله إلها قوميا خاصا بها. فالسمة الأولى من سمات هؤلاء إنهم ما بيجوش عند مقام التوحيد، مشكلتهم مع الإسلام فقط في فروع الفروع. السمة الثانية من سمات هؤلاء أنهم لا يملكون تناقضا واحدا مباشرا في نص شرعي واحد، إنما منتهى ما يملكون هو محاولة إعادة فهم النص الشرعي حتى يولدوا منه شبهة. ودي سمة مهمة جدا لازم الشباب يتفطنوا لها. لا يملكون تناقضا واحدا مباشرا في نص شرعي واحد. يعمل لك حلقة كاملة في آية واحدة في حديث واحد عشان يحاول ببهلوانية وترقيع وقراءة اجتهادات علماء غير معصومين أن يولد من هذه الآية بعد عسر شديد شبهة. هذا منتهى ما يملكون مع النص الشرعي. أفلا يتدبرون القرآن
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. لو كان من عند غير الله لما عانوا كل هذه المعاناة، كان الموضوع بكلمة واحدة خلص. زي مثلا ما عندنا في العهد القديم عمر أخزيا الملك، ملك يهوذا، لما مسك الحكم كان عنده كم سنة؟ العهد القديم بيقول لنا في أحد مواضعه في سفر الملوك الثاني إصحاح 8 عدد 26: وكان أخزيا ابن 22 سنة حين ملك. كان عنده 22 سنة. نيجي نشوف موضع تاني من العهد القديم في سفر أخبار الأيام الثاني إصحاح 22 عدد 2: كان أخزيا ابن 42 سنة حين ملك. الله، كان عنده 42 سنة. خلاص الموضوع خلص على كده، انتهت القصة. تناقض واضح مباشر، تناقض لا يخفى على عاقل. مرة قال لك عنده 22 سنة ومرة قال لك عنده 42 سنة. موقع الأنبا تكلا هيمانوت يعترف، بيقول لك النص ده بالفعل في خطأ. الظاهر النساخ غلطوا، بدل ما يكتبوا 22 كتبوا 42. لو كان من عند غير الله أي سطرين زي كده يخلصوا الموضوع. مش محتاج أعمل صندوق في شبهات حول الإسلام. واحد فرحان إنه عمل أكتر من 500 حلقة. لو كان القرآن من عند غير الله لما احتجت لكل هذا العسر والمعاناة. يعني أرسطو أشهر فلاسفة التاريخ وواحد من أكبر علماء العصور القديمة كان بيقول في كتبه إن أسنان المرأة عددها يقل عن أسنان الرجل، وكان بيقول أن الثعابين لا يحصل لها تكاثر. أمال جت منين؟ قال لك الدودة بتكبر تبقى تعبان. أرسطو له كتب كاملة ما فيهاش معلومة واحدة صح. فالموضوع سهل، لن تحتاج إلى بهلوانية وترقيع حتى تولد شبهة، لكن لعسرهم بيعملوا 500 حلقة. السمة الثالثة من سمات هؤلاء الملاحدة إنهم مش بيعرفوا يقروا، لا يعرفون القراءة، فضلا عن أن يناقشوا قضية، فضلا عن أن تثق في معلومة بيعرضوها عليك. ودي مش سخرية، هذه حقيقة. يعني صاحبنا ده فاكر إن كلمة استئناس الحيوان استئناس، فاكرها بالثه مش بالسين، استئناث. وأصبح حصان مستأنث. استئناث الخيل وركوبه باستئناث هذه الحيوانات. استئناث. شوفوا كلمة المني بينطقها ازاي. بيقول لنا إن المني السائل المنوي بيجي منين هذا المني؟ المني. فدي السمة الثالثة اللي بيشترك فيها هؤلاء، عندهم قصور فعلي في المعرفة. السمات الثلاثة ما بيجوش عند أصول الشريعة، ما عندهمش تناقض واحد مباشر، غير متمرسين في العلوم. الآن هنسمع صاحبنا وهنشوف ما هي الشبهات التي منعته من دخول الإسلام، وهنحاول نرد عليها بالتفصيل لأنها مكررة في كل فيديوهاتهم. القرآن اللي بين إيدينا اليوم هو مصحف عثمان، بينما في السنين الأولى للإسلام كان هناك العديد من النسخ المختلفة للقرآن. بلاش نضحك، نحاول أن نجيب بهدوء، لأن هذه بالفعل شبهاتهم. القرآن منقول بالتواتر، يعني نقله جمع كبير من الناس. كل حرف من القرآن منقول بالتواتر سمعا ونطقا وتلاوة من فم النبي صلى الله عليه وسلم إلى آلاف الصحابة، ثم مئات الآلاف من التابعين، وهكذا حتى وصل إلينا. نقل الفم الشفاهي، كل أحكام التجويد كالإشمام والإمالة وأنواع المدود كلها نقلت نقل الفم من النبي صلى الله عليه وسلم. وعندنا اليوم في كل بلد إسلامي عشرات الآلاف من المسلمين الحاصلين على الإجازة، والإجازة هي أخذ القرآن من فم شيخك، والإجازة هي أخذ القرآن من فم شيخك، وهذا الشيخ أخذ القرآن من الشيخ الذي علمه، وهكذا وصولا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فالإجازة هي أخذ القرآن بالفم وليس بالورق. عدد الرجال الفارق بين وصول القرآن من فم النبي صلى الله عليه وسلم إلى فم الشيوخ المعاصرين اللي معاهم إجازة بالحفظ والترتيل حوالي 29 رجل. عشرات الآلاف من المسلمين معاهم إجازات في كل بلد إسلامي. دي صور إجازات لناس أخذوا القرآن بالفم من النبي صلى الله عليه وسلم. والإجازة تبدأ باسم الشخص الحاصل عليها من فم شيخه،
وتنتهي الإجازة باسم النبي صلى الله عليه وسلم. هل وجدتم كتابا أصح نقلا وضبطا وعناية من هذا الكتاب الذي تكفل الله بحفظه إلى يوم البعث؟ لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث، سورة الروم. طيب أمال إيه مصحف عثمان؟ بعد شهور قليلة من وفاة النبي صلى الله عليه وسلم قرر أبو بكر الصديق رضي الله عنه أن يجمع القرآن، فأتى بزيد بن ثابت رضي الله عنه ليجمعوا القرآن، ووضعوا شروط جمع القرآن. الآية يحفظها مئات وآلاف الصحابة من فم النبي صلى الله عليه وسلم، محفوظة بالتواتر سمعا ونطقا وتلاوة. لكن هذا لم يكفي عند جمع القرآن، اشترط الصحابة شرطا إضافيا، وهو أن تكون الآية مكتوبة وليس فقط محفوظة بالتواتر، مكتوبة عند صحابي. وهذا الشرط أيضا لم يكفهم، فاشترطوا شرطا ثالثا، وهو أن يشهد شاهدي عدل على كتابة هذه الآية بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. شايفين الشروط؟ بالمناسبة زيد بن ثابت رضي الله عنه والصحابة المسؤولين عن جمع القرآن كانوا يحفظونه كاملا، وأيضا كتبوه بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، فهؤلاء هم كتبة الوحي. لكن هذه الشروط حتى لا يبقى قول لقائل عبر العصور أوثق كتاب في تاريخ الدنيا ويجي بعض المعاصرين يتكلموا عن جمع القرآن، الله المستعان. جمع زيد بن ثابت القرآن بمعاونة كبار الصحابة في خلافة أبي بكر رضي الله عنه، ثم أعاد زيد نسخ هذا المصحف الذي جمعه في زمن أبي بكر، قام بنسخه عدة نسخ في زمن عثمان، وهذا هو مصحف عثمان. فمصحف عثمان رضي الله عنه هو مصحف أبي بكر، نسخه زيد بن ثابت رضي الله عنه بأكثر من نسخة حتى ينشره في الأمصار. وكان هذا النسخ في زمن عثمان أيضا بحضور كبار الصحابة، بحضور الأئمة من الحفظة كعبد الله بن الزبير وسعيد بن العاص. السمة المميزة في مصحف عثمان أن النسخ التي أرسلها زيد إلى الأمصار كانت بالقراءات العشر، والقراءات العشر كلها متواترة من فم النبي صلى الله عليه وسلم، فمصاحف عثمان تثبت هذه القراءات. فأرسل مصحفا لأهل الشام بقراءة، وأرسل مصحفا لأهل الكوفة بقراءة، وهكذا. وعندنا مئات الآلاف من المسلمين اليوم ممن يحفظون القرآن بالقراءات العشر. طبعا دي معلومات قد تخفى عليك لأنك ما كنتش مسلم. طيب لماذا أحرق عثمان رضي الله عنه المصاحف؟ عثمان رضي الله عنه لم يحرق إلا النسخ المحدثة بعد فتح الأمصار، لأن بفتح الأمصار ودخول غير العرب في الإسلام قد يلحن هذا المسلم الجديد. يلحن يعني يغير طريقة نطق الحرف. فقرر عثمان رضي الله عنه أن ينسخ مصحف أبي بكر وأن ينشر في الأمصار، وكل النسخ المحدثة تحرق. والقرآن منقول بالتواتر حفظا ونطقا وسمعا من فم النبي صلى الله عليه وسلم دون الورق، متواتر بين ملايين المسلمين في كل جيل، وهو أيضا محفوظ بأقوى الشروط في الورق. فالقرآن منقول بالتواتر، كل حرف، كل حركة، كل سكون في كل قراءة. هنستمع الآن لصاحبنا وهو بيطلع ما يزعم أنها أخطاء علمية في القرآن. وافتكروا السمة الثانية من سمات هؤلاء، البهلوانية والترقيع حتى يخرجوا بشبهة من النص. زي مثلا سورة الأنعام آية 38 اللي بيقول فيها إن كل الكائنات من طيور لحيوانات بتعمل مجتمعات منظمة أو كوميونيتيز زي الإنسان عشان تعيش في مجتمعات، لأن هناك العديد من الحيوانات بتعيش منفردة وليست في مجتمعات، زي الدببة ووحيد القرن وأنواع معينة من الفهود إلى آخره، ما هياش حيوانات مجتمعية. فين في الآية أن كل الكائنات الحية تعيش في مجتمعات؟ ليه لازم تحور في الكلام عشان تطلع بشبهة؟ خليك منصف مع نفسك. إلا أمم أمثالكم، أمم زينا، أمة القردة، أمة وحيد القرن، أمة الفهود، أمم لها رزقها ولها أجلها
وفيها الدلالة على بديع الخلق. لا يلزم أن أمثالكم تعني لها نظام مجتمعي. أمثالنا خلقت بنفس الصورة الإعجازية، التشفير الرباعي اللي احنا عملنا عنه حلقة مستقلة في هذه القناة. كل الكائنات الحية، فيروسات، بكتيريا، طفيليات، فطريات، زواحف، أسماك، برمائيات، ثدييات، إنسان، نبات، كل الكائنات الحية خلقت بمنظومة التشفير الرباعي. معجزة التشفير الرباعي داخل كل خلية من خلايا جميع الكائنات الحية، هم بالفعل أمثالنا. ولو افترضنا على ترقيعك أن هناك كائنات تعيش في عزلة، تعيش بعيدا عن نظام مجتمعي، طيب ما انت عندك ملايين البشر عبر التاريخ وحتى عصرنا هذا يعيشون حياة منعزلة تماما عن النظام المجتمعي. عندك مثلا السادو الهندوسي، 5 مليون هندي النهاردة يعيشون حياة منعزلة تماما عن المجتمع. 5 مليون هندي لا علاقة لهم بالنظام المجتمعي أو الأسري. هذه كاملة من البشر لا تعيش في نظام مجتمعي. أم أن هؤلاء ليسوا بشرا؟ واللي بيقول فيها إن كل الكائنات مخلوقة أزواجا، وده برضو مش صحيح على الإطلاق، وما فيهاش حتى ذكر وأنثى. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. لم يقل الله تعالى أن الزوجية يلزم أن تكون ذكرا وأنثى، بل لم ترد هذه اللفظة ذكر وأنثى في الآية أصلا. ليه لازم التاتش بتاعك عشان تطلع بالشبهة من الآية؟ الآية لم تقل أن الزوجية يلزم أن تكون ذكرا وأنثى، وردت في الآية فقط لفظة زوجين. زوجية شريطي DNA اللذان يتباعدان لحظة الانقسام أحادي الجنس هي زوجية. ثنائية المجموعة الكروموسومية هي زوجية. ومادة هذا الكون المنظور لها مقابل مضاد المادة، أنتي ماتر. الإلكترون له مقابل البوزيترون، إلكترون له شحنة موجبة. البروتون له مقابل البروتون المضاد، بروتون له شحنة سالبة. هناك زوجية بالفعل في العالم بأكمله. ومن كل شيء خلقنا زوجين. الموضوع أشمل بكثير من كلمة ذكر وأنثى. أحدث الاكتشافات الفيزيائية في جسيمات ما تحت الذرة هي اكتشافات الزوجية في كل شيء، حتى ظهر في الفيزياء ما يعرف بفرضية التناظر الفائق سوبرسيمتري، والتي تنص على أن جميع الجسيمات في الكون بها زوجية، سواء اكتشفنا هذه الزوجية في كل شيء أو لم نكتشفها بعد. فالزوجية سارية في كل شيء، حيث يمتلك كل جسيم نظير له، زوج له لديه نفس كتلة وطاقة ذلك الجسيم، لكن بشحنة مغايرة وزخم زاوي مغاير. فكل فيرميون له بوزون مقابل، وكل بوزون له فيرميون مقابل. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. فرضية التناظر الفائق أسس لها الفيزيائي الشهير بول ديراك، أحد أكبر علماء ميكانيك الكم والحاصل على نوبل في الفيزياء. أثبت ديراك في معادلاته أن كل جسيم له جسيم مضاد. الإلكترون له مقابل البوزيترون، والبروتون له مقابل البروتون المضاد، والنيوترينو له مقابل يسمى مضاد النيوترينو، وذرة الهيدروجين لها ذرة مقابلة تسمى نقيض الهيدروجين. كل هذه جسيمات تم اكتشافها ورصدها والحصول عليها علميا. بول ديراك بيقول لك عيب لما نجعل من معجزة شبهة، عيب والله على العقول. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ليه لعلكم تذكرون؟ لأن الزوجية دليل خلق متقن، دليل علم وإرادة. وما كانش قال كمان في سورة النحل آية 66 إن لبن الأنعام بيجي من بين الفرث والدم نقي. بيقول لك فرث. الفرث هو الطعام المهضوم، كل ما تمضغه الأنعام وتهضمه يسمى فرثا. والفرث عند العرب هو سرجين الكرش، حيث يحصل للطعام الممضوغ انكسار ويحصل له اختلال ويحتاج إلى مضغ ثانوي، وبعد المضغ الثانوي يقال له الروث. فالروث شيء والفرث شيء آخر. الفرث هو الأعشاب الممضوغة، الطعام الممضوغ المهضوم اللي لسه هيتعرض لعملية هضم ثانية، فالفرث غير الروث. من بين هذا الفرث
توجد المواد الأولية لتكوين اللبن. كل السكريات والأحماض الدهنية والبروتينات في اللبن مصدرها من بين هذا الفرث. والصورة اللي قدامكم دي من مرجع علمي هضع لكم رابطه إن شاء الله في وصف الفيديو. شايفين إزاي اللبن بتتشكل مواده من بين الفرث الموجود في الرومن أو المعدة الأولى والفرث الموجود في الأمعاء، واللي بيشكل أيضا جزءا آخر من مكونات اللبن. صورة تصف الإعجاز العلمي في الآية بدقة شديدة، والمقصود من الآية القرآنية لفت الانتباه إلى بديع خلق الله. فاللبن الطاهر الجميل الأبيض يخرج من بين هذا الفرث ومن بين الدم، وهذا لا يكون إلا بخلق وتدبير. من بين الفرث والدم نقي وصالحا للشاربين. اللبن ده بيبقى مليء بالبكتيريا. الآية تقول خالصا سائغا للشاربين، خالصا من لون ورائحة وطعم الفرث. لكن هل فعلا اللبن به بكتيريا؟ اللبن بينزل تقريبا معقم من الضرع، إلا لو كانت الأنعام مريضة. فالأصل مفيش بكتيريا في اللبن. اللبن بينزل طاهر تماما، والبكتيريا اللي بتيجي في اللبن مصدرها من يد الشخص الذي يقوم بحلب اللبن أو من مخرج الضرع نفسه. عشان كده بنغلي اللبن، إنما في الأصل اللبن في الضرع معقم حرفيا. دي حاجة أنا بستغرب إني بحاول أثبتها، لأنها موضوع معلوم لكل طبيب، وغير صالح أو طيب للشرب لجميع الناس. عدم القدرة على تحمل اللاكتوز ده. فين كلمة لجميع الناس في الآية؟ ليه لازم التاتش؟ ليه لازم الترقيع عشان تطلع بشبهة؟ اللبن سائغ للشاربين، هذه حقيقة. تقدر تبحث في الإنزيمات الهاضمة للبن في الجهاز الهضمي ومدى إبهار خلق هذه الإنزيمات. في حالات قليلة بعض الناس في أوقات معينة من أعمارهم لا يتحملون الكميات الكبيرة من سكر اللاكتوز، سكر اللاكتوز الموجود في اللبن. الحالة دي اسمها حالة لاكتوز انتوليرانس. بيتحملوا فقط كميات قليلة من سكر اللاكتوز، وقد تعود لهم القدرة على تحمل الكميات الكبيرة. الآية لم تقل سائغا لكل الشاربين بكل الكميات. كلمة لكل دي إضافة أضافها صاحبنا حتى تستقيم له الشبهة. هي دي شبهات التي جعلتهم يكفرون بالله، شبهاتهم التي جعلتهم يستبيحون المحرمات، ينكرون البعث والنبوات والحساب من أجل هذه الشبهات. والله بلاء مرعب يعيش هؤلاء بسبب العناد وقلة استخدام العقل وعدم الخضوع للحق متى تبين. نسأل الله أن يهديهم. هنكمل إن شاء الله بقية شبهات صاحبنا حول القرآن إن شاء الله الحلقة القادمة في الأسبوع القادم. هنتكلم شوية عن آيات خلق الجنين، وهنتكلم كمان عن الربوبية، وهنتكلم كمان عن الربوبية وإشكالاتها العقلية الكثيرة. ما تنسوش تستحضروا الثلاث سمات التي يتميز بها هؤلاء: سمة عدم الاقتراب من جناب التوحيد، سمة عدم امتلاكهم دليل واحد مباشر، سمة عدم امتلاكهم لتناقض واحد مباشر، سمة عدم امتلاكهم لتناقض واحد مباشر في نص شرعي واحد، وسمة ضحالة الثقافة والاطلاع لديهم. ما تنسوش كمان تحملوا كتاب العالمانية طاعون العصر في وصف الفيديو. ألقاكم على خير إن شاء الله، وجزاكم الله خيرا على حسن الاستماع. ولا تنسوا صاحبنا هذا وكل ملحد من الدعاء لهم بالهداية. والسلام عليكم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.